هذه القصيدة من وسط الغربة من المملكة العربية السعودية، بدع وجواب. إبراهيم الجليل من محافظة عمران، جبل عيال يزيد من أهالي منطقة قاعة. هذه القصيدة مقدمة من الغالي الشيخ رمزي سنان الأحرق من محافظة عمران، جبل عيال يزيد من أهالي منطقة بيت الأحرق، والشيخ بلال الحملاني من محافظة عمران، جبل عيال يزيد من أهالي منطقة عقار. كما هي هذه القصيدة مقدمة لصديقهم الغالي إبراهيم الجليل، يعبر فيها عن رجولته وشهامته ومواقفه في أرض الوطن وخارج الوطن. إليكم البدع من الشيخ رمزي والشيخ بلال، ويليهم الجواب من الأخ إبراهيم الجليل. أداء الشاعر أيمن هيثم. حصريا على قناة هيثم جبر للإنتاج والتوزيع الفني. سجل بالصداقة ملف الإبراهيم رمز الشرف، راس القوم شبل الجلال. إبراهيم فخر الرجال، مثله شخص لا قال وقواله تسوق الفعال، أشبت شرار الفتيل. طلقة بندقه ما تخيب، عن ما قال صيبي تصيب، حيا محزمي والعصيب، ما له في زمانه مثيل، ما له في زمانه مثيل. طلقة بندقه ما تخيب، عن ما قال صيبي تصيب، حيا محزمها والعصيب، ما له في زمانه مثيل. إبراهيم في المرجلة تاج العز والقبيلة، من خواه يستقبله والله، من عاداه يصبح قتل. صاحب فيه كل الركان في الخارج وأرض الوطن، إبراهيم فاخر اليمن، الشخص الوفي الأصيل. لا ناديت له ما يدوس، والله لو يطير ينروس، بهشيمه وعزة نفوس، الفزعات سيفه صقيل. مثل الذيب وقت الحروب، لا شافه عدوه يتوب والله، مثل الثلج جنبه يذوب، حي الراس يا ابن الجلال. يا إبراهيم ما لك قياس، راسك ما يساويه راس، ناطح شامخات الحماس، راعي صيت راعي الجميل، راعي صيت راعي الجمال. يا إبراهيم ما لك قياس، راسك ما يساويه راس، ناطح شامخات الحماس، راعي صيت راعي الجمال. صوتك بالمعارك رعود، يا إبراهيم مثل الأسود، لك كل المواقف شهود، وافعالك وعزك دلال. متحزم سلاح الجعاب، الضيقات رهن الطلب، لا شافك عدوك هرب، يصبح من فعالك ذلال. كلا في حضورك سكوت، من يبرز أمامك يموت، راسك مثل ذيب الخبوط، ما يعرف شي المستحيل. ونعم بالذي خلفوك يا نسل الرجال الملوك، شامخ مثل جدك وابوك، يا شبل الجليل الأصيل. ونعم يا مثال الرجال، مالك في المواقف مثال، يا محزم ورزح القتال، يوم النار تشعل شعيل. نفسك بالصحب صادقة، الجعبة رصص خارقة، والكاشف مع الحارقة، دخل بندقك ما تميل، بارسل لقلبك سلام يا شبل الجليل. حصريا على قناة هيثم جبر للإنتاج والتوزيع الفني. عزك وعمرك طويل، والمختم بحرف الصفا، صلينا على المصطفى، يا إبراهيم وانت الوفاء، اي والله ما قيل عنك قليل. وهذا الجواب من الغالي إبراهيم الجليل، ردا على الشيخ رمزي سنان الأحرق والشيخ بلال الحملاني، يعبر فيها عن رجولتهم وشهامتهم ومواقفهم في أرض الوطن وخارج الوطن. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. قال ابن الجليل مرحبا يا قوم الوفا والإباء، حيا علمكم والنباء، شيخ رمزي ويا شيخ بلال. قال ابن الجليل مرحبا يا قوم الوفا والإباء، حيا علمكم والنباء، شيخ رمزي ويا شيخ بلال. بدع الحرف بقول لكم، زدتوا بالصحاب شانكم،
وانا مرزح ايامكم ارد الحروف الجزاء. من يفخر بنا نفتخر براسه وراسه عسر. اي والله وانتو قوم ما تنكسر رشاش الشرف بالقتال. شيخ رمزي مقامك كبير وانت شيخ بلال القدير. يا طب الفؤاد الضرير يا قوم الوفاء بالنضال. ابراهيم شبل الجليل يفخر بالصديق الاصيل. بفخر وافتخر الف جيل فيكم يا رجال الرجال. احنا بالصداقه نشوش ونقاتل قتال الوحوش. ندعس عاشقين القروش واهل العيب دعس النعال. واهل العيب دعس النعال. احنا بالصداقه نشوش ونقاتل قتال الوحوش. ندعس عاشقين القروش واهل العيب دعس النعال. من يوصل لنا وانتهى يبشر بالوفا والاخاء. لا حبل المواقف رخاء نحكم شدتها والحبال. احنا بالزمان اوفياء ما نصحب قليل الحياة. واهل المصلحة والرياء ذي يمشوا بصرف الريال. ذي يمشوا بصرف الريال. احنا بالزمان اوفياء ما نصحب قليل الحياة. واهل المصلحة والرياء يمشوا بصرف الرياء. عزي بالزمان مصرفي مانا مثل ذي يختفي. ما تراجع على موقف ومملك بجيبي ريال. وانتو يا بلال محزمي يا رمزي فصيل الدم. من يرزح بكم ما ضمني انتو رزح وافي وما. قول الصدق دايم مريح وانا طبع قلبي صريح. للصاحب بخير استريح وان يسهر سهرة الليال. وان يسهر سهرة الليال. قول الصدق دايم مريح وانا طبع قلبي صريح. للصاحب بخير استريح ويسهر سهرة الليال. وانا افخر بكم دايما يا اصحابي طوال الزمن. يا فرض الصحب والسنام والعم يا حيود الجبال. لا صفت رجالي وقوف تلقوني في اول صفوف. من نار العدا ما نخاف الخايف دروبه زوال. يا اصحابي لكم رد خاص خطيته بنار الرصاص. يوصلكم بحبه وشاص شبل الجليل يا رجال. والمختم نرد السلام ونصلي لمولى الأنام. هادي أمتها والإمام المختار باهي الخصال.